انت اللي سقت وانا اللي نجحت. كداب، ما تقولش كده، انا ما سقطتش، انا اللي هروح المصيف، انا حضرت الشنطه ونفخت الحاجات دي وبحاول اخس عشان لما اجلى. جوني ابوس يدك يا جوني، سيبنا نروح المصيف واحمد ربنا على اللي انت فيه. ايه اللي انا فيه؟ انت كمان مش مقدر النعمه يا ده، انت طفل وعايش كطفل، انما انا طفل وعايش كموظف ارشيف في السابق جنب مدام نجلاء. سيبني يا جوني اروح المصيف عشان خاطر ابوس ايدك يا جوني. معلش بقى يا عتره، اوعدك اول ما ارجع من المصيف هبقى احكي لك. ايه الكد ده يا ولا؟ لا انا اللي هطلع المصيف، وبقول لك ايه، انت لو قلت لابوك حاجه انا هنام عليك افطسك واقول لهم كنت بتجلب وانا نايم.